السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ احوالكم، اموركم، حياتكم، دنيتكم؟ اليوم حلقة مقلب جديد. اليوم المقلب عبارة عن نقلد على لبس الناس. يعني مثلا تعال يا ولد، مرخصتك، تعال. حبيبي. شنو لبسك؟ ما تستحي، لعبان نفس حبيبي. شو عليك؟ تعال اقعد، تعال تعال. اسف اني. شلونك؟ حبيبي. عرفت المقلب؟ عرفته؟ حلو. حلو. نروح نشوف العالم. امشي. نقلد على لبسهم. يلا. بس انا ما علي. انت تذب براسي، ادري بيها. لا، كلنا احنا. لا، ليش؟ لا، كلنا انا إن شاء راح الله، إن شاء اشيت واقلد على لبس الناس. جون سينا ما يقعد راحه. يلا خلينا نروح نشوفهم. يلا. يلا. ايش لابس؟ ايش لابس؟ لا والله عاد ايش لابس؟ صدق كذي بابا، الدنيا بارده، البس رداء طويله شيء. زين، شنو هذا اللون؟ هيك يا لون شو يصيح هذا اللون؟ بالاخضري؟ لا والله انسخ مناظرك هنا تلبس المناظر هيك. لا، عدلها شوي. ايش فيها؟ بس دحكي وياك. ايش فيها؟ لك كذب والله، كذب والله، ديجي كاميرا خرب لك، كذب. يا الله يا الله، السلام عليكم. هلا زحمه، انت ما تستحي حاط المناظر هنا ليش؟ ليش صديقي؟ ما حلوه. عرفك تعرفني. بس ما حلوه. انا انت عجبتني. شو ما بيها. انت عجبتك هاي المناظر؟ إيه، بس والله ما حلوه. ليش؟ يا اخي، انت هسه شنو وجودك بالحياه؟ شو عليك؟ لابس مناظر لعبان نفس والله. شو عليك؟ انت شو عليك؟ لا حبيبي، شو انت تدفع بيها؟ شو عليك؟ لا تدفع حبيبي، لا تدفع. صديقي، عرفك تعرفني. ما حلوه المناظر حبيبي، ما حلوه. لا تخليني اسوي شيء مو زين وياك، لا تخليني اسوي شيء مو زين وياك. شو تسوي؟ شو تسوي؟ والله العظيم اخابر الامن عليك. شو تخابر؟ انا حاط المناظر هنا. شنو يعني؟ شنو يعني حبيبي؟ لا تراني عرفك مزاجي تعرفني. طاير حبيبي. عرفك تراني تعرفني. ما عندي عقل براسي، انا براسي مثلث. شنو يعني مثلث؟ ها؟ لا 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 لا، مقلب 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 مقلب. السلام عليكم. السلام. حبيبي، شلونك؟ شلون صحتك؟ حبيبي الورد. شنو هاللابسه اخوي؟ ايش في هذا اللابسه؟ شوفه قدامك. ما حلو. مو حلو؟ والله ما حلو. بعد انت حلو؟ انا شنو، انا حلو؟ لا. والله بس انا احكي على هدومك مو على شكلك. الهدوم ولا نفس ملابسك حبيبي؟ لا حبيبي، هذا ما حلو، انا انصحك تنزعه. نزعه؟ اي تنزعه. ما تنزع مالتك لا. تقدر نزعه؟ نزع ايه. حبيبي هاي نزعه. بس انت تنزع مالتك. نزع مالتك على شنو؟ شو انت تريد تتعارك شكو؟ ما تعرف انت حبيبي. لا والله العظيم هسه انزع اتعارك وياك. انت انا حبيبي، انت اجيتنا اول بدايه. اجيتك، بس انت شنو لابس هذا؟ انا ما اسمح لك تلبس إيش هذا يعني؟ الشيء، تعرف ايش مكتوب هنا؟ تعرف ايش مكتوب؟ حبيبي، ايش عندك وياي؟ ما حلو هذا حبيبي، ما حلو، ما حلو عجبني. على نفسك عيوني. ما عجبني حبيبي. على نفسك عيوني. شنو شريعة؟ انت هم لابس ما حلو لعد يلا. حبيبي. على انت هم لابس ما حلو، لا توخني. على نفسك حبيبي. حريه وديمقراطيه، انت ايش عليك؟ حرية ديمقراطية مو إيه. وياي حبيبي، إيه، ويا على الشعب، شيء انا ويا صحيح. الشعب. حبيبي، على نفسك. ها شلون الشغله؟ راح اسوي لي عركه هسه بنص حبيبي، الظهر. على نفسك والله. حبيبي، هذا ما حلو، ما حلو. ما حلو على روحك. تنزع هسه تنزع. ما نزع حبيبي. والله العظيم تنزع. والله العظيم تنزع. حبيبي، لا. والله العظيم تنزع. يلا حبيبي، يلا روحوا روحوا روحوا، ما نتعارك وياكم. يلا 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 يا روحوا، يلا روحوا، يلا يلا حبيبي. لا تعيط. تضربني، اسمعني، اضربك والله. لا تعيط حبيبي. لا والله العظيم اضربكم، اضربكم والله، ترى مقلب. السلام عليكم حبيبي، شنو شعرك؟ ما حلو. شعرك شلون؟ انا شعراني حربي. حتى انا حربي. لا، انت مو حر، انا عندي ذوق. حتى عندي ذوق. انت ما عندك ذوق. والله؟ لا والله ما عندك ما ذوق. لحيتك ايش بين لحيتي؟ لا واقع. بعدني شاب حبيبي، بعدني شاب، بعد ما بعد طلع. بعد شاب. انت شايب، انت بقد ابوي حبيبي. والله العظيم. حتى قد جدتي. انا بقد جدك؟ إيه. تحترم نفسك حبيبي، احترم نفسك. شو تسوي والله؟ احترم نفسك. تكفي؟ لا ما هفي حبيبي، تحترم نفسك هاي. تكفي، ترى نفسي. اي هاي الملابس بعد لا تلبسها وشعرك بعد لا تسوي هيك. أيوة. لان ما بعد عجبني كلش. يلا حبيبي توكل. يلا يلا. توكل. لا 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 لا. توكل حبيبي. توكل حبيبي. يلا بابا. توكل. توكل حبيبي. توكل حبيبي. لا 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 لا، بس توكل والله، ده شاق وياك، والله العظيم ده شاق وياك، والله انا صديقك، انا صديقك والله العظيم، بعد ما اسوي هاي. ما تعرفني. لا ما هي بعد هاي، okay؟ لا تسوي، يلا. بس تعال، بس تعال. ها شعرك بعد ما تسوي، تعبت لو لا؟ شعرك تمام تمام. لا مو قديم والله، ذاك اليوم. ايش لابس؟ صدق كذي ما حاكي وياك، ما لك علاقه. هاي ايش لابس؟ ايش لابس؟ يلا ايش لابس؟ ما حاكي وياك بابا، ما حاكي. ما هاي بيش، هاي بيش اشتري بيش، هاي 200 سكسوكه. هاي بيش. تعال خوي، عليك الله، تعال بس، تعال بس. ما هذا ايش لابس؟ بس ما ايش لابس؟ ما حلو. هدة لا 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 لا. بس دوك دوك دوك، خلها افلش وجهك والله. هذا ايش لابس؟ ايش لابس؟ لابس بيه. من يمك انت؟ ما حكي ما حكي من حكي احمد احكي ايش لابس؟ شنو وردي شنو حمراء هاي واقع عليه؟ شو عليك؟ شو لك؟ يا ولد يا ولد بس تعال تعال بس ما ايش لابس؟ شنو هاي؟ هاي ايش لابس؟ شلونك؟ اكو اي بس وردي. شنو حزام ما عندك تجيب لك حزام؟ لا عمي لا لا. ما حكي. دوخ دخليدك. ايش بيك دفعت؟ زين قلت لي ولدي يحكي كلام حقدي، عيب عليك. لا تصيح لا تصيح لا. ترى انت ليش ملابس كذا وعبالك تصير؟ انا اطول منك، اطول منك انا، اطول منك بس ملابس عالية. يا ابني وخر عن وخر. وخر. بس وخر وخر خبر الشرطه. تعال تعال تعال. هاي حواجبك انا زوج جواري. تعال حبيبي، انت شنو يعني؟ لا لا. اسمعني اسمعني، اعطيني مجال اعطيني مجال. بس على فهمك. مش شغله، بس هذا ما حلو ما حلو. شو عليك انت بابا؟ شو عليك؟ ما حلو، شو عليك انت؟ بس مجال، بس مجال. هذا ما حلو حبيبي، بعد لا تلبسه ترى، بعد ما خليك. على مودك جاي والله، على مودك على مودك. انت شو تعال اخوي، بعد الزوراء بعد ما تطبها بس اليوم. لا لا، ما يعتمد، انا هم ورطتك وياي انا. لا لا ما دقوا معي دقوا معي. ذولا ما يستاهلون، ذولا ما يستاهلون ذولا. يلا برا برا. يلا يلا. يلا حبيبي، يلا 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 يلا، امشي منا، يلا امشي امشي، يلا امشي يلا امشي. يلا. تعال اخوي واقلب. السلام عليكم. حبيبي. شو اخوي؟ انا قلبك. بس هاي شنو؟ ايه؟ لا ما عرفت. لا عاد ليش لابسه؟ ليش لابسه؟ ايه. ما عندي غير، اعطيني اللي يمك وانزعه. لا ما اعطيك كذا، بس انا على مودك جاي اسالك اخوي. شو هذا ايش لابس؟ ادري ما حلو هو، ما حلو. إيه ليش لابس توازي؟ هسه وياك بعد ايش قد حلوين انيقين يخبلون. انا ما حلو. ليه؟ والله انا الله خلقني ما حلو. يصير احسن منهم، يصير احسن انا اصير منهم. احسن منهم. البس احسن منهم. خليني تقول يلا. عمي الولد نضحك، ما حلو. خاف تدري من اللي هذا؟ منين لك؟ من البالات، من باب الشرجي. اي بعد. ايوه مبين ب دينار هذا لو بيش. 950. عمي ما حلو والله. رجع لك ربع؟ ما إيه، نصحك بعد، رجع ما لي. نصحك تلبسه، ما نصحك. رجع لي لا، هذا على مودك على مودك جاي نحكي. خليني اشوفك الربع. وينه؟ هات. والله احنا محتاجين ربع. تحتاج ربع؟ اي والله. بالعباس انا اريد لي ربع اكملها حتى اروح من العلاء والباب. عمي والله ما حلو. عمي والله ما اعطيك حلو. ربع اذا شاقه وياك. اعطيك ربع. شنو السالفة؟ يعطيني ربع. صدق كذي؟ يعطيني ربع. عندك تنطيط؟ ها؟ عندك تنطيط؟ لا ليش اعطيك ابوي اشتري احسن له؟ انا اشتري. صدق كذي. استبع الولد ايش قد حلو خبر. يموت الولد وانت تموت. يفلش هذا يفلش هناك. قطع عمي هذا. خاب الولد اصلا بعيد عليكم لين يخبل لين مو وانت مستواك. صاك وانت صاك. إيه. انا ما حلو. على مودك. عمي هو الولد ينصحك، هذا ما حلو. هسه الولد والله ما اعرفه. شنو؟ ما اعرفه كذي يحكي الحق. الولد؟ والله حكى الحق وطني هاي بوسه. غالي اشكرك. لا لا ترى تشقيت والله. فديتك. تشقيت والله. شباب اذا عجبتكم الحلقة سووا لها like، ولا ما عجبتكم سووا لها dislike. ان شاء الله يا رب تكون عجبتكم وتونستوا بيها. اكثر من الناس راح يقولون شنو فائدة الحلقة وليش ايش يسوون؟ هذا اصلا حلقة ما بيها معنى. الحلقة هي تعلمك انه مهما حكوا على لبسك الناس، البس انت اللي يعجبك. عمي شو يحجون لا تدير بال. إيه، يعني هاي باختصار من الاخير. شو يحجون لا تدير بال. يلا. والله العظيم. يلا. والله. bye bye.